السلام عليكم، أهلا وسهلا، تحياتي لجميع الأخوات والإخوان. مرحبا وألف مرحبا بالجميع. مرحبا وبالناس الجداد ومرحبا بالناس القدام، على راسي كتنوروني. مرحبا بكم وألف مرحبا. كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو وانتم في أحسن الظروف، في أحسن الأحوال وبصحة جيدة. الله يشافي جميع مرضانا ومرضى المسلمين، الله يشافي بابا ويشافي كل مريض يا رب. في هذا الفيديو ان شاء الله بغيت نبارك لكم الجمعة، جمعه مباركة بالصحة والسلامة وطولة العمر، والله يعطيكم كل ما كتمناو. هذه القرعة الحمراء عاد قطعتها ماما. وبالنسبة للفواكه، فالفواكه الموسمية كاين دابا الليمون، هذا ليمون bio، برتقال bio، وكاين الكاكي. الكاكي هاد الفاكهة الرائعة دابا راه موجود. الفواكه ديال هذا الفصل، فصل الخريف، الليمون، الكاكي، الرمان حتى هو كاين موجود. استفدوا من هذا الكاكي، الكاكي راه مفيد جدا، فاكهة مفيدة. كاين بزاف الناس اللي ما كيشريوهش ولكن راه زوين، استفدوا منه في الوقت ديالو. كاينين الناس اللي ما كيشريوش الكاكي، ما كيزعموش عليه، ولكن هذا راه فاكهة زوينة ومفيد جدا. خصوصا الفواكه والخضر الموسمية خاصنا نستافدوا منهم، لانهم خاصنا ناكلوهم في الوقت ديالهم، تيكونوا مهمين للجسم. وحاشا واش ربي كيخلق شي حاجة في واحد الوقت الا وراها مفيدة في داك الوقت لينا. بحال دابا الليمون vitamine C في وقت البرد كيدفي الجسم، vitamine C كيحمي الجسم، كيطلع المناعة، كيحمي الجسم من الامراض، الزكام والبرد والرواح. المهم الزكام راه هو الرواح، كيحمي الجسم، كيطلع المناعة، vitamine C مهم. البرتقال. وعاد اليقطين، اليقطين راه الفوائد ديالو لا تعد ولا تحصى. فيه vitamine K، هاد الفيتامين اللي هو قليل، vitamine K، وفيه بزاف les vitamines. المهم اي حاجة في الوقت ديالها خذوها. هاد الكاكي راه حلو هاد العام، حلو بزاف، جبتو دابا شي 4 المرات ولا 5، ديما كنلقاه حلو عسل تبارك الله ما شاء الله. هاد العام كله حلو. واليقطين نستافدوا منها، نديروها عصير، نديروها فحال وليداتنا ما كيبغيوش ياكلوها، نديروها ليهم confiture، نديروها jus عصير، نخلطوها مع شي فاكهة اخرى. تهلاو في صحيحتكم وكلوا الحاجات المفيدة وكلوا التغذية المفيدة للجسم، نبعدوا من الماكلة اللي غير صحية، نتهلاو في صحتنا، لان الصحة هي كل شيء عندنا. الصحة ما كتقدر بحتى شي ثمن. الا دخل المرض في الصحة راه ما كي واخا عندك الفلوس ما غاديش ما ترجعش صحتك. الله يشافي كل مريض يا رب، والله يحفظنا ويحفظكم من الامراض ومن الاذى ومن اي حاجة خايبة، الله يبعدها علينا وعليكم.